السلام عليكم خوتي، بخير كلشي مزيان. مرحبا بكم في الفيديو الثاني ديال TCP/IP. ونقسمو ثلاثة ديال ال parties. هاد ال partie ان شاء الله ال partie الثانية غنخدمو قلنا البروتوكول IP بالضبط، غنضبطوه ان شاء الله. فين كاين؟ في la couche internet، la couche الثانية ديال الموديل TCP/IP. هاد la couche internet اول حاجة خاصكم تعرفوا عليها هي شنو؟ هي فيها واحد البروتوكول كيتسمى internet protocol. هذا هو اول واحد، internet protocol. نبينو الليزر، زوين هاد الليزر ناضي. هاد البروتوكول IP عنده جوج ديال المميزات ولا جوج ديال les caractéristiques: sans connexion et non fiable. بداو ب non fiable اللي ساهله. Non fiable هي ما عندك حتى garantie بان ديك les trames ديالك ولا les paquets ديالك غيتصيفط. دابا كنهضر على les paquets، les trames في couche physique ولا ال couche الاولى internet réseau، interface réseau زعما. هنا les paquets والناس سيادنا ما عندك حتى garantie واش يوصلوا ولا لا، يعني كيتصيفطوا في يد الله، واش يتصيفطوا ما نعرف، واش غيوصلوا ما نعرف. هذه هي non fiable. Sans connexion راه باين، كاينش واحد ال connexion physique هكا بحال دابا من هنا لهنا، من machine ل machine، يعني كلشي كيتصيفط في ضربه وحده. هنا sans connexion هذا دابا les paquets يقدر يتقسم لك، كل واحد يشد chemin في شكل، واحد يمشي من ال chemin 1 الاخر chemin 2 chemin 3، وكل واحد يقدر يوصل في وقت. هذه هي sans connexion. دوزو للحاجة الثانية، هاد ال couche internet فيها ثلاثة د الحوايج، فيها l'adressage وال routage وال segmentation. انا غنشوفو في هاد الفيديو l'adressage، الفيديو الجاي غنشوفو ان شاء الله ال routage. Segmentation حتى هي غنشوفوها، ولكن ما غنهضرش عليها بزاف حيت نتوما في ال S6. دابا كنهضر على الفيسا ديال فاس. هاد الفيديو هاد ال playlist كاملة تقريبا دايرها على الدراري ديال الفيس فاس، هما اللي اصلا هما اللي قالوا لنا نديرو هاد ال playlist هادي. انا ما كنت حكزان على ال réseau بزاف، راه ما كنتش فاهمو كاع، يعني ال réseau ما كنت فاهم فيه حتى لعبه. راه هادشي كله راه عاد مشيت قريتو عاوتاني من الاول في الانترنت، قلبت على راسي في الويب ماشي في الانترنت، الانترنت réseau. هذا هو الموضوع ديالنا. المهم بالنسبة للناس الاخرين، الطلبة الاخرين اللي كيقراو في بلايص واحد اخرين، تقدروا تقراوها في هذا ال semestre. المهم ان شاء الله segmentation وداكشي ديال اش كيتسمى ال ping وكذا. المهم داكشي دابا ان شاء الله نركزوا على فيديوهات واحد اخرين. L'adressage، باش كتهضر على l'adressage كتهضر على l'adresse logique IP. قلنا كاينه l'adresse physique MAC، كاينه l'adresse logique IP فيها 4 ديال les octets، الاخرى فيها 6 ديال les octets. دابا غنكتبوا شوية، هادشي ما صالحش يتشرح بهضره وصافي، خصنا نكتبو. نجيو سيدي لهنا نفتحو واحد ال text box، نجيو لهادي نكتبو مثلا واحد l'adresse IP ونهضرو عليه. دابا هاد l'adresse IP هادي نبدلو هادي بمونتسيرات صافي، خليها 14 مزيان باش يكفينا النيت. هاد l'adresse IP قلنا كتكون من 4 ديال les octets، ياك 4 octets، 4 octets. كل octet un octet دابا هذا غير تذكير كيساوي un byte، un byte يساوي 8 bits. Byte ب l'anglais، octet بالفرونسي. داكشي علاش كنقولو ميغا ماشي ميغا بايت، méga bits. شحال من méga bits par seconde، ماشي شحال من ميغا بايت. دابا هنايا كل octet يمكن له ياخد قيمة من شحال تال نظركم، فكر واحد شوية، يمكن له ياخد قيمة من نيت تال. حنا عندنا عارفين بان un bit يمكن له ياخد جوج ديال les valeurs، اما zéro واما واحد. يعني شنو شحال؟ يعني هي 2 à la puissance 1. قلنا جوج ديال les valeurs يمكن له ياخد، ياك. شنو كنديرو؟ 2 à la puissance 1، 2 حيت جوج ديال les valeurs، 1 حيت عندنا un seul bit، un seul bit زعما. الا كان عندنا 8 bits شنو غنديرو؟ 2 غتبقى 2 حيت كل bit كياخد جوج ديال les valeurs à la puissance 8. 2 à la puissance 8 كتعطينا سيادنا 256. يعني كاين 256 احتمال لكل octet يمكن له ياخذ، ماشي 256 عادة، 250 هي هذيك 256 عادة. وهاد الاعداد كلهم، هاد الاعداد كينحصروا ما بين من 0 حتى ل 255. هذه هي ملي جات هاد 255. 256 احتمال من 0 255، يعني ما يمكنش تاخد شي valeur اللي ما كاينش في هاد l'intervalle. مزيان. يعني الا درنا واحد بحال دابا شي adresse IP ولا 200 ولا عين نشوف كيفاش نفسر لكم هادشي. بحال دابا هنا 192، نشوفو منين جات هاد 192. هانتوما 192 منين جات؟ قلنا بعدا كاين 8 ديال les bits. ها هما. ال bit الاول هو deux à la puissance 0، الثاني deux à la puissance 1، حتى كنوصلو deux à la puissance 7. Deux à la puissance 7 هي 128. واحد الملاحظة باش كنجمعو هادشي كامل، قلنا كنلقاو 255. الا كانوا كاملين واحد يعني كيساوي 255، هادي كتساوي 255. اي واحد الملاحظة، قلنا اخر bit هو deux à la puissance 7، الا حسبنا deux à la puissance 8 كنلقاوها 256. يعني باش تعقلوا عليه، الا زدنا واحد bit هنا راه هذا 256 وهادشي كامل 255. عاوتاني الا حيدنا هذا، المهم هادي واحد التقوليبه صافي. هذا 128، قلنا deux à la puissance 7. هادشي كامل اللي من موراه من هنا حتى لهنا كيساوي 127. الا كانوا كاملين un كيساوي et cetera وهي غادية. دابا قلنا غنحسبو ديك 192 شحال هو، نقلبوها les bits. 192 قلنا في الاول 127 غتكون هي 127، ولا ما نبداوش بهنا ب 127 باش ما نتقولبوش. نشوف 107، لا لا لا، هي كنبداو من اليسار. 127، ال bit اللي من موراه deux à la puissance 7، deux à la puissance 6 هي 64. 64 زائد 127 شحال كيساوي؟ 120 و 60 هي 180، 180 4 هي 184، وقلنا شحال؟ والثمانية هي شحال؟ تجينا 192 exactement، نيشان 192. ها هي واحد لواحد zéro، تا باقي كلشي zéro. احنا لقينا الكتابة ديال هادي en binaire 192 هي 128 زائد 64 هي هاديك. طولت في الحساب، 128 زائد 4 هي 132 زائد 60 هي 192. الطريقة الأولى اللي درت تقلت على راسي. المهم هادشي دابا هادشي نتوما عرفتوه مزيان. دابا غندوزو les classes. كاين 5 classes. La classe A كتبدا من 1 0 0 0 تال شنو سميتو 126، 255، 255، 255. دابا هادي نديرو لها copier coller ونحط شنو درت هنا، contrôle Z، طق، نديروها 5 ديال المرات. هنا نبدلو B، وهنايا C، وهنا D، وهنايا E. هنا من 1 0 0 حتى 126. هنايا ما كنبداوش ب127، كنبداو ب128. علاش؟ حيت 127 من 127 0 0 0 سلين حتى 127، 255، 255، 255. هادو خاصة بال loopback، ال loopback، ال loopback ولا الفرنسي la boucle، la boucle locale. هادي خاصة بال test. هاد ال loopback ولا ال boucle locale خاصة بال test، واحد النوع ديال ال test اللي كيدار بلا traitement بلا والو. كتشوف واحد ال réseau مثلا واش accessible ولا لا، بلا traitement بلا modification. هذا هو ال loopback. هادو ما كيتخدموش، هادو من هنا من 127 ل 127 255 ما كيتخدموش. هنايا قلنا من 128 ل 126. شنو درت هنا؟ من 128 لا مزيان. حيت دابا درت ال copier coller نسيت حتى 191. هنايا ديما هادي 191 205 كتوصل لهنا 192 صافي. حتى لياش 223، عاوتاني هنايا 224، هنايا 239، ها هي. هنايا 240. تحفظ التسلسل هذا، هادي حفاظة ما عندك ما دير، تحفظها. كاين اللي كيقول لك لا ما كاينش الحفاظة، لا اش تفهم في هادي، راه حفاظة. كاين واحد الطريقة بالصراحة كاينة. بالنسبة خوتي للطريقة، هاد الطريقة هادي ضروري نشاركها معاكم. المهم قلنا هنايا هاد ال bit الاول شحال فيه؟ الا درتي 1 1 0 0 0 0 0 0 شحال هادي؟ هادي هي 128 ياك، 128. ومن هنا كتبدا l'adresse الثانية، ها هي 128 0 0 0. باش تعرف منين كتبدا l'adresse الثالثة، ال classe الثالثة زعما، كدير 1 1 0 0، كدير هنا 0 0 0. قلنا هذه هي 128 وهذه 64، الا جمعناهم بجوج راه درنا مثال قبيلة كتعطينا 192. يعني l'adresse الاولى من 1 حتى ل 128، ها هي l'adresse، ولا نقول l'adresse، المهم كيتخلطوا. المهم la classe الثانية، la classe B، من 128 حتى لين حتى 192، هذه هي باش تعقلوا عليها. و la classe دابا هنا هاد الثلاثة هما اللي كنخدموا بهم، ولكن الا بغيتي تعرف حتى D و E كتبقى تزيد هنا واحد، هنايا 1 1 1 0، هنا 0 0 0، هادي شحال هي؟ 124. نحسبوا هذا 192 زائد 32 هي 224، ها هي 224. والاخرى عاوتاني كنزيدو هنايا 1 1 1 1 0 0، هذه هي 240، 240 224 192 128. الاولى راه باينة من 1 حتى 128، يعني 127 خاصك تعقل بان ال loopback ما كتدخلهاش. هذه هي الطريقة سهلة مع هذه باش تعقلوا عليها في الاول. ديما حطوا حداكم هادو وكتبوهم وكملوا خدمتكم ناضيا بدون ادنى مشكل ان شاء الله. هاد الجوج هادو ما كنخدموهمش، هادي خاصة بال multicast، multicast، وهادي خاصة ب les usages. ما تخافوش انا نشرح لكم ال multicast. Les usages futurs، غادي حتى ال futur عادي يخدموه، مازال ما جا هاد ال futur. Multicast كاين قلنا ال unicast، ال broadcast وال multicast. الا تفرجتوا في الفيديو اللي قبل غتفهموا شنو هو ال broadcast، كنا نفسروا لكم عاوتاني. Unicast هي machine كتصيفط ل machine، تصيفط لوحده، destination وحده. بالنسبة لل broadcast machine كتصيفط لكلشي، diffusion كيتسمى. شي بعدا واش كاين الميكرو صافي مركب مزيان باش نستقبل عاوتاني الفيديو من الاول. Broadcast قلنا واحد l'adresse broadcast، ما حنا غنشوفوها، ما نوريكمش دابا، حنا نشوفوها بلاتي شوية. هادي باش كتصيفطها كتحطها في l'adresse de destination، اي machine وصلاتها وشافت هاد l'adresse كتعتبرها ديالها، يعني كيقراوها كلهم. ال multicast كتصيفط غير واحد ال groupe ديال les machines، هاد ال groupe هادشي اللي كاين. بحال في واتساب تجي تصيفط شي واحد، كاين اما sélectionner tout broadcast، واما غتصيفط غير واحد unicast، واما غت sélectionner groupe ديالك شنو هو multicast. صافي مزيان. دابا حنا عرفنا les classes اللي كاينين. دابا كل classe ولا كل adresse IP فيها جوج ديال اللعيبات، تقسم لجوج partie host ID، كتبوها host ID، l'anglais نهضر شوية. وكاين الاول هو ال net ID، ال net ID الثاني يعني l'adresse réseau، وكاين ال host ID partie machine ولا l'adresse machine. بحال دابا la classe A، كيفاش كنديرو نعرفو هادشي ب les classes؟ La classe A l'octet الاول خاص بال net ID، خاص باش بال net ID، وهاد الثلاثة هادو ديال les octets بال host ID، adresse سميتو l'adresse machine. بالنسبة la classe B جوج ديال les octets الاولى خاصين باش بال host ID، وجوج التوالا كنقلبوهم، جوج الاولى بال net ID وجوج توالا بال host ID. وبالنسبة لل C ثلاثة الاولى net ID والاخر host ID. هادشي اللي كاين بلا ما نعاودو نكتبوه، ما عندنا علاش، راكم فهمتوا. دابا مثلا الا عطاك واحد l'adresse IP، دابا هنا ما عندناش خدام، انايا كندير في les routeurs à la ligne بحال اللي عندنا هنايا طابلو. دابا هنا الا عطيتك واحد l'adresse 36 مثلا 0 ونديرو 0. ديرو مثلا 64 254 123 123. سير على الله. قلت لك اسيدي هادي شنو غدير لي؟ تعطيني la partie réseau و la partie machine. بعدا هنايا واحد القضيه، ال classe A كنديرو ديما /8. هاد /8 اش كتعني؟ كتعني بان 8 bits الاولى، يعني un octet خاص بال partie réseau net ID، ياك. وإلا عطيتك عاوتاني 156، هادي la classe B مثلا جوج، مثلا هنا 54 45 شي حاجة 10 مثلا، هادي كنديرو la /16، حيت هادي la classe B 16 اللي 16 ال bits الاولى، يعني deux octets الاولى خاصين ب la partie réseau. كيفاش كنكتبو ديك slash؟ انا عطيتك مثلا 192 5 6 1، شنو كنديرو؟ هادي كنديرو la slash يلاه شنو /24، حيت 24 bits الاولى ولا 3 ديال les octets الاولى خاصين ب la partie mach ب la partie réseau، يعني net ID. دابا هنا الا بغينا نحددو l'adresse réseau شنو كنديرو؟ كنقبطو 8 ديال les bits الاولى ما كنحاديوش فيهم، التباقي كلشي كنردوه zéro. هادي هي l'adresse réseau ديالاش؟ ديال هادي، ديال هاد l'adresse. L'adresse machine كنقبطو 3 ال bits الاولى ما كنقيسوش فيهم، التباقي كلهم كنردوهم 255. صلاة على النبي. هنايا نفس الشيء، هنا في هاد الحالة عندي 16 ديال les bits الاولى ما غنحديش فيهم، التباقي نردهم zéro. عاوتاني 600 نكتبهم عاوتاني ونرد كلشي. هادي l'adresse de broadcast ولا l'adresse de diffusion. عاوتاني هنا l'adresse réseau عندي يلا octet واحد اللي خاص، لا خاص عندي 3 ديال les octets اللي خاصين ب la partie réseau، يعني كلهم غنكتبهم ما غنقيش فيهم. وال octet الاولى نردو zéro، هنايا ما غنقيش فيهم ونرد كلشي 255. صافي هاديك صافي مزيان. هانتوما دابا عرفتو ال net ID وال host ID. ال masque دابا ندوزو للماسك. دابا قلت لك الماسك ديال هادي، الماسك ديال هادي شحال هو؟ شنو كدير؟ هادي كتقبط la partie réseau اللي هي l'octet الاول كتردو ل 255، ها هو التباقي كلشي كتردو zéro. بالنسبه لهادي كتقبط عاوتاني، انت نديرو لها الماسك حتى هي، الماسك ديالها شحال هو؟ انا 16 bits الاولى كتردو 255، التباقي zéro. وال masque ديال هادي المهم بناقص من هاد l'espace. المهم الماسك ديال هادي شنو هو؟ قلنا 3 ديال les octets الاولى كلهم خاصين ب la partie réseau، يعني كنردوهم كاملين 255 والتباقي zéro. هذا هو الماسك صافي. خاصكم تعرفوا بان كاينين des adresses privées اللي ما كيتخدموش. بعدا 0 0 0 4 ديال الزيرويات كن identifier بها واحد ال machine اللي ما عندهاش adresse IP ولا كنخدموها في ال routage la route par défaut. La route par défaut ما هضرتلكمش عليها دابا تشوفوها من بعد. راه كاين فيديو تاع Packet Tracer كنذكر TP يات كاملين اللي غتخدموا ان شاء الله تلقاوهم تما. انا حط لكم playlist في التالي الفيديو ان شاء الله عليها. دابا نشوفوا les adresses privées اللي كاينين. هاد l'intervalle هذا خاصكم تحفظوهم ضروري، خاصكم تحفظوهم من 10 10 255، يعني la classe A ها هي 8 bits ال masque. هادي من 172 16 ل 172 31. هادي الا لاحظتو هنايا كتشوفو /12، 12 مكيناش. علاش هادي خدمو هنايا؟ شنو هنا la classe B 172، ولكن هنا كتشوفو 12 خدمو ال classless ال CIDR. تشوفو حتى الدورة الثانية، راه عندي فيديوهات عليه في la chaîne ان شاء الله. المهم هنايا من 192 168 دي ساهلة، هادي حتى هي la classe، هنا classe هادي la classe C حتى هي دايرين لها 16 ال bits، خاص تكون 24. علاش؟ حيت انا خدمو ال classless ال CIDR. وهاد كاين VLSM، كاين ال CIDR، كاين sous-adressage، داكشي غتقراوه كامل حتى الدورة الثانية، وراه كلشي فيديوهات عليه كاينين. هاد بالنسبة لهادشي هذا قلت لكم ال segmentation اللي مازال ما درت عليها هي هو ال ping. هنا واحد المسألة، هنا حسبوا le nombre total ديال les adresses اللي كاينين. انا بغيت نوريكم كيفاش كنديروا لهاد اللعيبة. Calculatrice. هنايا كيفاش كنديرو؟ شنو عندنا تما هنا؟ كما كتشوفوا la classe A، الا بغينا نحسبوا le nombre d'adresses كنشوفوا ثلاثة ديال les octets الاولى اللي عندهم علاقة بال machine، اللي يمكن لها تاخذهم من ال machine. اما l'octet الاول خاص بال réseau. شنو كنديرو؟ قلنا كل octet يمكن له ياخذ 256 valeurs ولا 2 à la puissance 8. شنو كنديرو؟ 256، شحال عندنا؟ fois 256 fois 256 كتعطينا هاد le nombre هذا. ولكن الا قال لك le nombre ديال les adresses اللي يمكننا نخدمو، راه كدير ناقص جوج. علاش ناقص جوج؟ ناقص جوج محيت l'adresse الاولى كتكون هي ديال ال réseau، ما كنخدموهاش، و l'adresse التالية l'adresse broadcast. صافي، هادشي اللي كاين، هذا ما كان. هادو هما les adresses، هادو حفظوهم، ضروري تحفظوهم. بالنسبة la couche internet، راه مازالين في la couche internet. المهم هنا كاين ال paquet IP. هاد ال paquet IP هو كيتكون من هادشي، نتوما 32 bits، 4 ديال les octets. هادشي كامل غتشوفو ان شاء الله حتى الدورة الثانيه، ما عندي علاش ندخل في هاد les détails. Don't fragment، more fragments، ال version. المهم هادشي ما غنشوفوش دابا ان شاء الله، هادشي اللي قلت لكم نهضروا عليه حتى من بعد. المهم باش تاخذوا فكرة عليه وصافي. اول bourrage، المهم بزاف ديال التخربيق. هادشي اللي كاين، هذا هو الفيديو ديال هاد النهار. نتمنى طولت عليكم بزاف، ولكن نتمنى بعدا تكونوا فهمتوا واستفدتوا. بطبيعة الحال partager وديك التخربيق بلا ما نعاود نقول لكم كل مرة، كنذكر وصافي. هادشي اللي كاين، تنشوفو ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي كنا غنديرو فيه لايف بي ار اي ار بي اس ام بي اكسيتيرا. تبارك الله عليكم، الله يعاونكم، والسلام عليكم.